تمن خربان مال شهر السابع 2019 مال هذا الشهر، اكلنا من عده وزوهرنا بالبداية. الله يزورك ان شاء الله. هاي بنتي شلون طلعتها من المستشفى من ورا التمن. هذا التمن مالتك باوع له وين كنت ضامه، كله ريحه معفن. يا ام البيت عمي لا تطبخينه، اجتم الريحة مالته يلا تطبخينه. هاي بنتي شلون طلعتها من المستشفى، هالمريضه ونايمه وزوهرت ومغذيات وابر والله واهل البيت يلا قامت. انا لو ميت اشلزم من هذا من وزير التجارة.